مرحبا معكم ميد بالبيت، أهلا وسهلا فيكم بالجزء الثاني من تزيين الكوكيز تبع ال 3D بوكس. إذا حابين تشوفوا الجزء الأول راح أحط اللينك تحت. هلا بالنسبة للجزء الثاني كيف ما شايفين هدول يعني الشكل النهائي للبوكس اللي عملته، اللي هو 3D بوكس من الكوكيز لرمضان، يعني بتقدم فيه تمر أو أي شيء حابينه. هلا قبل كل شيء، بما انه احنا حنستخدم الرويال ايسنج لتزيين الكوكيز، حابه افرجيكم كيف ممكن نعمل الكيس الحلوى او البارشمنت بيبر او الكون لحتى نزين فيه. هلا بنجيب، ممكن تقصوهم او ممكن هدول بيجوا جاهزين مثلثات. بتمسك هم كيف ما ملاحظين ان هم مثلث فيه جزئين طوال وحده صغيره، الجزئين الطوال من اليمين لليسار بنلفها بطريقه انه يكون الطرف الفوقاني مسكر، وبدنا نعيد نفس الشيء بالجهة الثانية كيف ملاحظين. هلا هذا الموضوع بده شوية ممارسة، يعني أول مرة كنت شوي ما كنت أعرف، بس بعدين لما تعودت عليهم صرت هيك وعيوني مغمضة فيي أعملهم. بس لما بتسكر الجزء الثاني لازم يكون الطرف مسكر، أهم شيء يكون الطرف مسكر. وأنا أسهل شيء لقيته بجيب شوية لزق وبلزق فيه الطرف، وساعتها ما بفك معكم. فهذا كتير كتير افضل بالنسبه إلي للاستخدام الرويال ايسنج، انه فيكم تقصوا الطرف او حجم قد ما بدكم. يعني مش زي اكياس الحلوى الجاهزه يعني، او البايبنج تيب، حتى لو كان اصغر شيء اللي هو رقم واحد ممكن تلاقوه شوي كبير، فحسب يعني. انا بحس انه هذا السهل إلي للشغل. بس انه بالنسبة لكم شوفوا انتم شو اللي بريحكم. هلا بعد ما عملنا الكون، بالنسبة للرويال ايسنج انا هحط لكم الوصفة تحت. بس اول شي بدنا نعمله، بدنا نغطي الكوكيز. الكوكيز بدنا نغطيهم تماما، بسموها فلودينج. اللي هي بنجيب الرويال ايسنج، انا راح كيف ما حكيت راح احط لكم الوصفة تحت. الوصفة بتعمل الرويال ايسنج بهالطريقة، بتكون كتير قاسي، فلانه حنستخدمه بكتير كثافات مختلفة، هلا اهم شيء يكون عندكم هذا القاسي، وبعدين بنزيد له مي حسب نحن احتياجنا. هلا الاحتياج كيف نغطي الكوكيز تماما. بدنا اول شيء نعمل له الاوتلاين او اطراف الكوكيز، بدنا نعمل هيك زي اطار للكوكي شوي قاسي، على اساس بعدين لما بنحط الرويال ايسنج شوي سائل ما بيسيح على الاطراف. فهون انا اللي عملته لونته لون ازرق، انه حبيت انه يكون لون البوكس ازرق. وكيف ملاحظين هون الرويال ايسنج جامد وواقف، فهاي هي الكثافه اللي بدنا اياها لحتى نعمل طراف او الاطار تبع الكوكيز. هلا الموضوع بصير وانتم تشتغلوا فيه رح تعرفوا. هلا دائما اذا بدكم تشتغلوا برويال ايسنج جربوا شوي على جنب، اذا حسيتوا لما عملتوا خط على جنب ساح هيك على بعضه ما مسك حاله، معناته لا هذا ما حيكون مناسب، بدكم تزيدوا له شويه رويال ايسنج الجامد، او بسموه الجلو او اللزق. لحتى تاكدوا انه صح. فانا كيف ما شايفين هون انا راح اجربه شوي، بضل ماسك حاله ومنيح، يعني انه مناسب للكوكيز. بس هاي الكوكي الاولى بدنا نعملها، هي بدنا نحط لها اطار. انا قطعت شوي او بدي اقطع هلا شوي طرفها، بدي اياه يكون رفيع عامه يعني لحتى نبدا. هلا هذا الموضوع اذا الشخص مش متعودة، بصراحة بكون كتير صريحة، هي اول مرة بحياتي بشتغل فيها كوكيز وبزين فيهم بالرويال ايسنج، بس يعني الموضوع مش بهالصعوبة، بس بده شوية صبر ويكون الرويال ايسنج اهم شيء كثافته صح. فبس انا هون جربتهم، شايفين ضلوا ماسكين حالهم الخطوط وما ساحوا على بعض. هاي هي الكثافة الصح، فانا حسيته شوي رفيع، فحكيت انه هي قصته كمان زيادة. بس هلا طبيعي كتير انه ممكن يقطع معكم اذا كان في فقاعة هواء، بس مش مشكلة. بس هلا رح نبدأ من الطرف. بتحاولوا تحطوا تمسكوا الطرف، بعدين ترفعوه هذا الكون نفسه او كيس الحلوى لفوق، تخلوا الخط ينزل هو لحاله ستريت، يعني انتوا بايديكم من فوق بتتحكموا انه يكون الخط خط مستقيم. هلا اذا ضليتكم في محلكم ما جريتوا لورا مع الضغط رح يطلع معكم خط متعرج، فانتوا جربوا على جنب كم من مرة لحتى تاخد ايدكم على الموضوع. بس لما بدكم انتوا الخط يقطع، بس ارجعوا مرة تانية المسوا الكوكي بطرف هذا آم، الكون نفسه كل مرة بحكي لكم اسم مهم. بس
هون تقريبا خلصناها. هلا كل وحده بدي اعملها على جنب تنشف لبين ما اخلصهم. هم كم؟ 4 و5، خمستهم، وبعدين بنرجع بنعبيهم من جوا. كيف ملاحظين ضل ماسك حاله. هلا اذا حسيتوا في اماكن عندكم مش كتير مرتبه، بوسطة ريشه بس فيها شويه مي يا دوب، يعني هيك مبلله بالمي، بس نشفوا شوي على ورقه على اساس ما يخرب معكم. بس تلزقوا اطراف على بعضها اذا حسيتوا مش كتير مرتبين. بس بدي اعيد هلا الموضوع مع كل الكوكيز الباقيين. هلا بس زي ما حكيت انا لونته بلون جل بيكون افضل طبعا، بس انه اذا استخدمتوا الوان المي رح يزيد لكم مي هي للرويال ايسينج، وراح يخفف لكم اياه، واذا بدكم لون غامق حيكون صعب لانه بدكم تضلكم تزيدوا، فالوان الجل هي افضل شيء. بس هي تاني كوكي انا عم بعملها. كيف ما حكيت رتبوا الطراف على اساس بعدين اخر شيء ما يبين معكم. وكمان حاولوا ما تعملوا زيي انه كيف ما حكيت اول مره فما كثير انتبهت على الطراف. حاولوا يكونوا الطراف كلهم نفس الشيء، نفس الكوكيز، يعني ما تعملوا واحدة شوي يبين زيادة، لأنه أنا في منهم شوي فرقوا معي. بس هلا بالنسبة للفلادينج أو لنعبيها جوا الكوكي، بدنا يكون قوام شوي سائل. كيف يعني سائل؟ سائل بدنا إياه إنه لما بترفع المعلقة، هلا بعد شوي بتشوفوا، بترفع المعلقة وتنزلوا الرويال ايسينج فيها، كله يفوت ببعضه ويرجع مرة تانية هيك زي المسبح. كيف يعني لما بترفعوا مي وبترجعوا بالمي برجع بفوت، ما بضل في قوام طالع ونازل. فانا راح اضل ازيد المي، حاولوا يزيدوا يعني ربع بربع ربع. ما في احكي لكم بالضبط، يعني اقول لكم بالضبط زيدوا معلقتين صغار او هيك، لانه ممكن يكون بدها اكثر حسب شو نوع السكر، حسب آه، اذا بتستخدموا بيض او انا هون مستخدمه ميرانج باودر. كيف ما حكيت رح احط لكم الوصفه تحت بالضبط كيف تعملوا الرويال ايسينج بعدين تزيدوه. هلا انا لما كنت ارفع المعلقه واحطها حسيته بعده عم بيحافظ على شكله، فحسيت انه لا بعد بده. هلا كيف ملاحظين هون انا بس ارفعها وارجعها، شايفين كيف كله بنزل في بعضه، بصير كل واحد يعني بصير خلص كأنهم فايتين في بعض، ما بضل فيه الأشكال، يعني بدها شوية وقت بس إنه برجع كله بزبط. هذا هو القوام الصح لحتى نغطي فيه الكوكيز. إنه بس نغطي فيها الكوكيز بدنا كله يكون مستقيم، ما بدنا طالع نازل. بس عملت أنا هون ورقة تانية أو باتشمنت كون تاني أو كيس حلوى تاني، وبس بدي اعبي فيه. حاولوا طبعا ما تعبوه كتير لانه ما بدكم، لانه هذا شوي سائل، اذا ضغطتوا عليه ممكن يطلع لكم من الجهه الثانيه، فعبوا قد ما بدكم. يعني سوري، او عبوا ما في احكي نص او اقل حتى من النص. ودائما سكروا غطوها ببلاستيك اللي ضايل، انه رويال ايسينج كتير بنشف بسرعه، اذا نشف يعني بخرب او بطل منيح. بس هون بدنا نبدا اول شي نعبي اول وحده. هلا بما انه هداك ناشف اكتر الطراف اللي عملناه، فهلا بهالوقت يعني بخلال دقيقتين 5 دقايق بنشف. انا رح افرجيكم طريقتين نعبي فيها. اول وحده قطعت انا حجم كبير يعني براسه للكيس الحلوى نفسه، وصرت احط. هلا حاولوا ما تعبوها كلياتها، اعملوا جزء بجزء لانه بسكوتة كبيرة ورويال ايسنج بنشف بسرعة. فاذا بدنا تعبيها كلياتها، لما ترجع على الجزء الاول عشان تظبطيه او تظبطوه رح يكون بدأ ينشف او بدأ تطلع عليه القشرة. فجزء بجزء، والجزء اللي اشتغلتوا عليه ما ترجعوا تحطوا فيه ريشة مرة تانية، انه ممكن يكون كمان ينشف. هلا كيف ما حكيت هاي طريقة، ممكن تستخدموا ريشة لحتى تفوتوه كله في بعض، ممكن تستخدموا إبرة طويلة كيف ما هي عندي أنا، حرقتها شوي بالنار عقمتها يعني، بس للعلم يعني انه مش هي الاستخدام العادي بعدين حطيته. بس بواسطة ريشة انا حسيت شوي اسهل، بس بتبعدوا بتوصلوا للاطراف وتحاولوا تفوتوا كل شيء محل لحتى يتغطى كل الاماكن. كيف ما حكيت كتير مهم المكان اللي انتوا اشتغلتوا فيه اول ما ترجعوا تحطوا فيه، خلص بدكم تكملوا تكميل. بس بتعملوا جزء بجزء لحتى تخلصوها كلياتها. وكيف ما حكيت كثافة الرويال ايسينج لازم تكون ممتازة كيف ما هيك، غير اذا كان شوي قاسي ما رح يعبي لكم المنطقة صح. اذا كان سايل زيادة كله رح يميعم على بعضه، ممكن يطلع برا الاطار اللي احنا عملناه. فانتوا جربوا شوي يعني انه ممكن على كوكي، وممكن حتى اذا ما بدكم تخربوا الكوكي على جنب
اذا حسيتوا انه هيك كله فات في بعضه وصار كله مستقيم ستريت، انه الكثافة صح. بس هون انا كان ناقصني شوي زيادة فزدت، مش مشكلة. مثل ما حكيت انا بشتغل جزء على جزء، يعني ما عم بتركه وبرجع. هلا ممكن طبعا طبيعي كتير انه يطلع لكم فقاعات هواء، اخر شي بس نعبيها كلياتها نرجع نطلعهم هاي الفقاعات للهواء باستخدام هاي الابرة. والابرة كتير مهمة يعني يكون عندكم. بس هلا بدنا نكمل الباقي. انا ضل عندي شوي فحكيت خلص انا ممكن اعبيها. كمان ديروا بالكم ما تزودوا كمان كتير، لانه اذا كمان كان كمية كتير كبيرة كمان ممكن يطلع اطراف. فيا دوب اللي يكفيكم تكملوا او توصلوا لكل الكورنرز او كل الزوايا. هلا بعد ما تخلصوهم حاولوا خلوهم على مكان يعني مستوي، على اساس ما بدكم اياها تنشف كلياتها قد بعض. الافضل تتركوهم ينشفوا ليلة، الافضل. ممكن ياخدوا اقل من هيك، ممكن ياخدوا 3 ساعات 4 ساعات حسب شو الجو، حسب شو نسبة الرطوبة اللي عندكم. بس الافضل تتركوهم ليلة عشان ينشفوا تماما، لانه بعدين بدنا نشتغل فيهم نمسكهم. هلا كيف ما بعرف اذا مبين معكم هون، بس في عندي انا هون فقاعات هواء، فبس عم بفوت فيهم الابرة وبفقعوا لحالهم يعني. فبس ديروا بالكم انه كلهم تزبطوهم، لانه بعدين بس تنشف رح يبين ومش حلو يبين. فبس هم سهل يبينوا يعني. فبس حاولوا شيلوا كل الفقاعات وبعدين حطوها كيف ما حكيت على طرف مستوي لحتى تنشف تماما. يعني حتى لو مرات تركتوها ساعتين 3 ساعات وحطيتوا ايديكم من فوق وحسيتوها انه نشفت، بتكون الطبقة الفوقانية نشفت بس اللي جوا بعده مش ناشف. فاذا مسكتوها وضغطتوا عليها شوي باصبعكم يمكن تخرب. فحرام يعني. انا بصراحة هون عملت الوصفة على القد، فما كان عندي مجال ابدا يخربوا معي ولا كوكي. فالحمد لله يعني. انا ضلوا فتافيت صغار يعني عم بحاول اشيلهم. بس يعني حاولوا شيلوا قد ما فيكم، انه بعدين انا بدي ارجع ازين فوق منها. بس انا اظن انه هي القاعدة. قبل هيك بدي افرجيكم الطريقة الثانية اللي حسيتها كتير اسهل. الطرف الثاني لريشة تصيروا احملوا شوي شوي وحطوا. انا حسيت كتير اسهل لانه طرفها رفيع وبيساعدني انه انا احطها في كل الزوايا هون وهناك، واخذت معي وقت اقل. فانتوا جربوا شو اللي بريحكم. بس انا حسيتها هي فكره كتير منيحه. طبعا الفكره مش من مخي الفكره طبعا من هي البوكس كلياتها. الفكره من عند واحده اسمها جوليا اشر. هحط انا اللينك للقناه تبعتها، فنانه مش طبيعيه. ف هي يعني عملت نفس الطريقه. بس هلا بالنسبه ل هي البوكس نفسها، انا حبيت اعملها بطريقه رخاميه، فانا لونت لون ازرق اغمق من الازرق اللي قبل، وشوي كان طبعا اكثف من هي اللي عبينا فيه. انه هيك بتعرفوا انه يمسكوا حالهم الخطوط، بس كمان بنفس الوقت مش سايحة زي اللي كانت قبل. فانا وهي سايحة او التاني مش ناشف القاعدة اللي عملناها. هون ملاحظين شوي تقطع معي، مش مشكلة، برجع انا بحط شوي. بدي اعبيها كلياتها. هلا هاي القاعدة اظن تبعت البوكس من جوا. ما بعرف ليش انا لونتها، لانه حطت غطاء، بس ما بعرف ليش. ما بعرف بس حكيت خلاص انه خليني بزينها يعني. ما بتعرفوا يمكن تبين معي، فحلو تبين عليها الوان او مغطية، مش زي تكون بس فوت فاضي. بس بدي اكمل اعمل خطوط بكل الجهات، اعبيها كلياتها. كيف ما حكيت حاولوا تكون ايديكم يعني حاولوا انه كيف ما حكيت انه ما تسيح يمين وشمال، او ما على اساس يطلع معكم الخط مستقيم. هلا هاي التكنيك بنحط سائل على سائل بدون ما ينشف، بخليهم يفوتوا في بعض. هلا طريقه رخاميه، انا هون شوي بدا ينشف معي، بس بالريش مش بالريشه سوري، بالابره. بدنا هيك عم بحركهم كيف ملاحظين، فعم بيعطينا زي هيك طريقه رخاميه. انا عملت الجهتين عكس بعض وجوا يمين شمال يمين شمال، طلع شكلهم حلو. بس ما همني انا الطراف، بس ححاول انظفهم شوي، لانه هي اولا واخيرا قاعده تبعت جوا البوكس ما حتبين. يعني بعدين حلزق عليها الطراف فما كتير حتبين، بس انه اذا حابين شوي نظفوهم من الطراف. بس رح اتركها كيف ما حكيت تنشف ليله مع اخواتها وبس. هلا بدي اعمل الجزء الثاني.
فانا احكي فرجيتكم طريقتين كيف ممكن تعبوا فيهم الكوكيز، يا اما بواسطه ورق طبيش الجهه الثانيه، يا اما بورق الحلوى نفسه او كيس الحلوى نفسه، او اي طريقه بتشوفوها مناسبه. هلا بالنسبه الجهه الاولى تبعت البوكس، انا ما كان عندي بصراحه فكره معينه شو بدي اعمل، بس بدات احط خطوط. فأنا بعدين كيف ما لاحظتوا هون بدي أكتب فيها رمضان كريم، فبدي أعملها كلها خطوط ستريت من النص وعلى شكل آم، بدهم يجوا كريس كروس أو شو بسموها هيك. بتيجي كلها مربعات صغيرة مربعات صغيرة، لأنه هي بدي أكتب عليها رمضان كريم. فحسيت إنه تكون أسهل لي إنه تكون مربعات، تيجي كأنه بتعرفوا كيف قماشة التطريز كلها مربعات صغيرة صغيرة. فحاولوا قربوهم كتير من بعض، على أساس بعدين لما أكتب فيها رمضان كريم يكون شكله مرتب أكتر. ما بعرف، طلع أحلى بالنسبة إلي يعني. فهون أنا بعد ما خلصتهم كمان بدي أتركها تنشف، وبعدين بنرجع نكتب فيها رمضان كريم. بس كيف ملاحظين طالعين مرتبين وحلوين. هلا ممكن تعملوا لهم زي بوردر من برا، يعني تعملوهم زي نقاط، ممكن تتركوها حسب يعني. فبس انا هون بدأت احط نقاط، فكرت انه احط رمضان كريم بالنقاط، بس حسيتها مش مقروءة لانه مش زي الانجليش، لما بتكتبوا بالانجليش بيطلع شكله احسن، ما بعرف مش زي العربي. او انا ما عرفت كيف يعني، كانت تجربة. فحكيت لا بكتبها كتابة فوق منها، وطلعت ماشية حالها منيحة يعني. فبس كيف ما حكيت بسطت ريشة مبللة شوي بمي. بنرجع بنظبط الشغلات اللي احنا اذا حسيتيها مش كتير مرتبة. بس وهون رمضان كريم. بالنسبة للتزيين هذا الشيء عن جد برجع لكم، ممكن تخلوها أبسط شيء ممكن ترسموا رسم كيف ما هون أنا عملت. بدي أرسم زي هلال وبدي أحط فيه شكل مسجد. فأنا خفت أرسم على طول بالرويال آيسنج يخرب معي لأنه ألوان يعني. فحكيت عندي هذا قلم قابل للأكل أوكي، مش قلم عادي. رسمت فيه بس هيك على الخفيف بالشكل كيف بدي يكون شكل المسجد. القبة والمأذنة يعني. حسيت كمان انه حلوة من انه رمضان انه يكون في كمان شكل مسجد وهلال. بس هون عم بعمله شكله عامة، ما كتير عرفت ارسمه بس يعني اقرب شي ممكن. هذا اللون كمان لونته شوي اغمق، زدت له اظن للازرق زدت له شوية اسود لحتى طلع هذا اللون. بس بسطت ريشة كمان فيها شوية مي، حبيت انه ادخل اللون لجوا. فبس بللوها بشوية مي بس ما تكون كتير مبللة. وعملت هاي الطريقة بفيديو تاني عملت فيه الورد، فاذا حابين تعرفوا يعني بتفاصيل اكتر فيكم ترجعوا له. كمان رح احط له اللينك تحت. بس للمقدنة نفس الشي رح اعمل. وبعدين بدنا نزينه باللون الاصفر. بدي اعمل له طرف المقدنة من فوق الهلال والهلال اللي تحت الكبير كمان باللون الاصفر. كيف ما حكيت كثافة الرويال ايسينج كتير مهمة، يعني انتو جربوا على جنب. هلا هذا ما كان قاسي بقساوة الإطار اللي عملناه، كان شوي أقل من هيك. هلا بدنا نعمل باللون الأصفر أطراف المأذنة من فوق والقبة زي هلال يعني، وبعدين بدنا نعمل الهلال الكبير اللي تحت. فبس يعني هيك بالإيد على السريع. بس عبيت عملته على شكل هلال. هلا إذا حسيت إنه في غلط أو مش ظابط، بواسطة ريشة مبللة كمان فيكم تدفشوه وتظبطوه. يعني رويال ايسينج هذا حلاوته يعني طيع يعني أو كيف ما مشيتوه بمشي. بس هلا بالنسبة للهلال الكبير أنا بمشي على الخط اللي رسمته باللون الأسود. كيف ما حكيت هذا هو سهولة إنه نرسم عليه قبل. هلا إذا ما عندكم لون قابل للأكل قلم، ممكن بواسطة إبرة لأنه هو ناشف، بس هيك تحددوا بيدو بتشوفوا شو أطراف الرسمة نفسها. وبعدين تمشوا عليها بيكون أفضل يعني، بيطلع الشكل أرتب. هلا بالنسبة لجوا أنا بس عم بعمل خطوط، ورح أعمل يعني بس أخلصه رح أعمل بطريقة عكسية، بس هيك حسيته بيطلع حلو. وبعدين اخر شي يعني هاي كل شي اصفر رح ارجع احط عليه شوية لميع ذهبي مثل العادة لازم يكون في لميع بفيديوهاتي مستحيل. طيب بس الاماكن اللي حسيتها مش كتير ظابطة كمان بوسطة الريشة في ارتبها. هلا هون عند اخر القبة والمأذنة نفسها
عم بحط كمان أصفر بس لحتى يطلع شكلهم شوي هيك متناسق، كيف إذا بدي أحكي يعني. بس نقط هون نقط هناك. و أظن أنا لازم أتعلم خلص في لما أوصل أرسم شيء خلص شكله منيح أوقف، بس أنا بضلني بمشي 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 لحتى أخرب لي شي مكان. بس يعني إنه يمكن الأفضل يكون الواحد يكون عنده فكرة قبل ما يشتغل. بس هلأ بالنسبة للجزء اللي قبل الأخير، طبعا الأخير ما قدرتش يمكن أصوره بس كان سهل خطوط. هون بدي اجيب رويال ايسينج. هلا كثافته قريبة من كثافة الفلودينج او باللي عبينا فيه الكوكي نفسها، بس شوي اجمد من هيك. انا بدي اعبي شكل الفانوس كيف ما حكيت، انا رسمته كمان باللون الاسود لحتى بس يكون عندي شكل اللي امشي عليه. بس بدي اعبيه كلياته، رح تلاحظوا لانه ما كثافتها شوي سائلة، فلما احنا نعبيه كله رح يستوي مع بعضه. لو كان الكثافة أسمك من هيك رح يضلوا ماسكين هيك خطوط وحيضل هيك مبين ما حيطلع هيك بهذه الطريقة. بس أنا بعد ما أعملهم رح نشوف نحنا بالجزء الثالث كيف بدنا نركب البوكس على بعضه. بس كان هذا كل شيء لهذا الفيديو أو لهذا البارت. بليز إذا حبيتوا حطوا لايك أو إعجاب، ولا تنسوا تروحوا تضغطوا على اللينك تبعت رقم 3 أو الجزء الأخير لحتى تشوفوا كيف عملنا وركبنا البوكس كلياته. كان معكم ميت بالبيت، بشوفكم الجزء الجاي. باي.